العرب قسمين، مستعربة وعاربة، والفقر هو نوع واحد ويلغي ما لديك. نفط فوق الشفط يعني وزير ونايبة، وانت ما تملك سوى قد تشر في يديك. خاربة هي خاربة لعن ابوها خاربة، وش بقى بالعمر يا وقت حتى اني ارتجيك. الظروف تجمعت ولا وادم خايبة، والعطش قتال والموت لابد بيجيك. في محيط الجوع عاهر بثوب التايبة، تايبة في ثوب عاهر على هيئة مليك. الجمال السايبة ما تخلى سايبة، والعيون الساهرة ما تبي فرض وشريك. سين زايد صاد في نق شمسك غايبة، صاد زايد سين في نق اجمع معصميك. الله أكبر، قبضة الفقر قبضة ضاربة، بس يمكن نقرأ الأموال والبنك يحميك.